السلام عليكم ورحمة الله. الزول في اللون كما كان منتظر وقلنا علنا عليه. عبد المجيد تبون رجع لألمانيا باش يواصل العلاج ديالو، وممكن يجريولو عملية جراحية كما هو بعد يعني أعلنا عليها. العملية هذه ممكن تكون على رجله اللي ظهرت باللي فيها جبيرة، ونهار اللي وصل يعني كانت محل عدة تساؤلات. وعلاش هاد الجبيرة؟ كنا شرحنا في تسجيلات قديمة سابقة يعني وحسب آراء بعض الأطباء. طبعا اليوم فيه طبيب جزائري نشكروه انه يفيدنا بمعلومات باش يشرح لنا بعض الاحتمالات حول ما يمكن يديروه لعبد المجيد تبون في ألمانيا، يعني في احتمالات حول هذه العملية. الأخ هذا الدكتور بارك الله فيه ونشكروه encore، يقول باللي عبد المجيد تبون معروف انه عنده السكري ديابيت ومدخن ستان طباجيك، وهذوما التدخين والديابيت يأثروا على القلب وعلى الشريان تاع جسم بنادم، يعني عنده يشكلوا دي فاكتور دو ريسك كارديو فاسكولار. هاد العاملين هذوما الدخان والديابيت. ويقول لك يعني ليتا ارتيريال نو سي با تري بون، يعني الشرايين تاعو وهذا شيء طبيعي. واحد اللي يدخن عنده مشكل دائما تسبب له مشاكل في القلب وفي الشرايين ديالو. يقول الدكتور l'état artériel ne serait pas très bon et les conditions de cicatrisation d'une plaie chirurgicale restent précaires, parfois responsables d'une nécrose ou d'une surinfection nécessitant une intervention chirurgicale de la plaie, voire une amputation d'une partie du membre inférieur. يقول انه هاد الحالة هذه تعقد من ظروف لا سيكاتريزاسيون باش الجرح يبرى، سمعت، يكون فيه نوع من التعقيدات، واحيانا تجبر الاطباء باش يجريوا عمليه على هذا الجرح هذا، وفيه حتى احتمال انه يتم بتر جزء من هذا العضو من الساق تاع الانسان. يعني هذه احتمالات طبيه. بزاف ناس اللي غير على جال الجرح تصيب يقصوا جزء من رجله، يقصوا الساق حتى للركبه، سا ديبون وين يقصوا، لانه الديابات هو اللي يحتم هذه الامور هذه. الدكتور يعطينا عدة احتمالات. قلنا voici plusieurs hypothèses d'une mauvaise évolution d'une plaie chronique du membre inférieur chez un tabagique et diabétique. قلنا هذه بعض الاحتمالات نتاع جرح لطرف تاع الإنسان، يعني الرجل تاع الإنسان اللي يكون عنده ديابات ويكون ثاني مدخن يدخن. الأولى يقول كان une escale chronique du membre inférieur, jambes, chevilles, pieds, suite à l'alimentation prolongée. لما بنادم
يطول في الفراش، هذا الاحتمال الاول، يطول هو في الفراش، يدير له ديزيسكار في رجله، سواء في الساق، سواء في الكعب، او في الرجل. الاحتمال الثاني، la deuxième hypothèse, ulcère artérielle du membre inférieur dans le cadre d'une AOMI, artériopathie oblitérante des membres inférieurs. C'est-à-dire que l'état de santé, c'est-à-dire que l'état altéré de cicatrisation, c'est-à-dire que l'état altéré des artères par le tabac et le diabète ne permet pas une cicatrisation normale, ce qui cause souvent une nécrose, une surinfection qu'on ne peut traiter que chirurgicalement. يقول لك انه في الاحتمال الثاني يقدر الحاله تاع الشرايين تاع الانسان، فساد الشرايين من طرف التدخين ومن طرف الديابات، المرض السكري، ما يسمحوش باش الجرح يتضمد بسهولة، وبالتالي احيانا هذا الجرح هذا توقع فيه تعفن، une انفكسيون، والتعفن هذا ما يقدر يتعالج الا بعملية جراحية. الاحتمال الثالث يقول لك une ischémie aiguë du membre inférieur dans le cadre du Covid-19. يعني زيد ثاني كان تأثير تاع الكورونا هذه اللي هي راح تأثر على الرجل تاع الإنسان، الطرف هذايا العضو السفلي، le membre inférieur. Il dit que le Covid-19 grave peut être responsable d'un tableau de coagulation sanguine de certaines artères provoquant des AVC si l'artère obstruée est au niveau cérébral ou une ischémie aiguë du membre inférieur. يقول لك الكوفيد-19 هذا كورونا تقدر تتسبب، سمعت، في une coagulation، يعني الدم ييبس في العروق، في الشرايين، واللي اذا ييبس الدم طبعا راح يمنع الباقي تاع الدم باش يسيركولي داخل الشرايين تاع البنادم، وهذا ما يقدر يسبب جلطه للمريض. وبالتالي يقول لك هذا كله راح يتعالج بعملية جراحية، وهذا اللي أكيد كانوا شرحوه الأطباء لعبد المجيد تبون، لأنه فيه إذنها 3 احتمالات. هذا يعني باللي العملية تقدر تكون بسيطة كما تقدر تكون معقدة، يعني ما درك الأطباء هما اللي يقدروا يعرفوا. الأخ طبيب اللي راسلنا دار احتمالات مبنية على فرضيات اللي حسب معلوماته وحسب الحالات اللي موجودة. الحالة تاع تبون ما نقدرش نعرفوها، الشيء اللي نعرفوه هو أنه عنده جبير على رجله، وعنده كذلك انه مدخن، وانه عنده مرض السكري اللي ديابيتيك، وزيد مسن عنده 75 سنه في عمره. اذا الشيء هذايا اللي اليوم راح على جالو تبون كان معروف وكان منتظر، وتبون نهار اللي جاء في 29 ديسمبر جاء خصيصا باش يمضي قانون المالية تاع 2021 ويمضي المرسوم اللي يرسم الدستور الجديد هذايا، جابوه على السيناتورة لا أكثر ولا أقل، وها هو راجع
ودرك ما نقدروش نعرفوا شحال راح يدوم الغياب ديالو، ومن بعد شحال راح تدوم النقاهه ديالو ثاني. وهكذا الجزائر تبقى دائما على رأسها رجل مريض. عبد العزيز بوتفليقة كان بدا المرض ظهر له في 2005. كان عنده مشكل في المعدة، مشى عمل عليه عملية جراحية في فرنسا. 2013 ظهر عنده مرض آخر، كانت جلطة دماغية، بقى بها مدة 8 سنين وهو على رأس الجزائر، وهو ساكن في إقامة مجهزة بتجهيزات طبية. خلفوا عبد القادر بن صالح لمدة معينة، وفات المدة القانونية المدة الدستورية، وعبد القادر بن صالح معروف عليه مريض، عنده مسكين مريض بالسرطان الله يشافيه. وداير غير كمل هذيك الفترة تاع النيابة تاعو، استقال حتى من مجلس الأمة راح يداوي على روحه. جاء تعين من بعد كرئيس على رأس الجمهورية الجزائرية مع بنجد تبون، هو ثاني مريض. فوالا، ابقى يا جزائر مريضة بهاد الرجال اللي تعينوا باش يحكموك. وشكون راه يعيننا في هاد المرضى على رأس الجزائر؟ عصابة همها الوحيد استغلال النفوذ، تسلطها على الجزائر، واستغلال خيرات البلاد لصالحها هي. هذا هو سينا واش خلاهم يتسلطوا على الجزائر ويعينوا لها ناس مرض. ربي يقدر الخير لبلادنا، والسلام عليكم ورحمة الله.